Bon العيده وسهيله، mais مادامني لحقت لهنا ça veut dire كاين challenge. challenge جديد. واجدين، احنا واجدين، انا رابحين رياض. راكم رابحين؟ Non، راكم لا لا، راكم nuls، راكم nuls، égalité. لا لا، انا 5-4. لا لا، égalité. لا لا، في الاول عندكم deux، حنا un et demi. اه دوكا égalité. لا. Bon، مقبل هضرنا مع عايدة كيفاش تعاود تغني les comptines بالراي ولا كيفاش تعاود غنية في style واحد اخر، با حنا نسموها بدل style. بدل style. انا نحب بدل البلاطو. Alors واعرة. بدل style، لا رايحين تخيروا غنية اللي تعرفوها، بصح انا نقول لكم فواش من style تغني. OK يا اخي، هكذا رضو. هذيك هي. هذيك هي. Exactement، oui. هما ناخذ غنية يعرفوها وال style اللي ونسيو نخلطوها ال maximum. Maximum. باش ما يسيبوش روحهم. سويلة معلم. يا الكوبا. ابدا بعايده. نبدا بعايده، يا راح يا راح، نبدا بعايده parce que الساعة تخبات. هيا عايدة، هيا عايدة، معليش، تقلب محسوب، راح تقلب. والو. هيا عايدة، OK. هاي عايدة، allez allez allez. ايوا كوكا، عايدة هي اللي بدات في ال challenge. C'est ça, c'est pas du jeu. Au moins qu'on aime. هيا جامع. هيا جام، روح. Si صح. Bon جميل. صار عليك ما يجيني نعس. Bon، غنية اللي تحبها انت بيف اللي بالنسبة لك، bon راك حافظها déjà، جاتك سهلة، تقدر تاعك ولا ماشي ديالك. OK. Mais version مقنين الزين. اه انا نمخير اغنية ما عندها حتى علاقة مع المقنين. زعما تقول d'accord، تهضر على OK. D'accord. لا علاقة، c'est ça ريدو يا اخي. C'est ça. يلعبوها version مقنين الزين. غني واش تحب. غني واش تحب. ماشي برك المقنين زين، OK. لا لا، غني واش تحب، غني عيب عليك راكي مانيا version مقنين زين peut-être. OK. اه يا صح. بالك. اه دوك نجيب. ولا غني غنية تاع بوب مارلي version مقنين سي زين. سا. OK. اه C'est chaud. غني la mélodie déjà باش نحفظ. C'est chaud. C'est اه ال public جيبوا سماط، جيبوا السحور. En panne، en panne. عيب عليك انت مهنية ومسرورة في غاية الزهو، وانا يا في تهويل خليتي ذاتي مهولة. عيب عليك انت مهنية. عايدة. نعاودوا لي بلاصتي، نعاودوا لي بلاصتي. Merci l'orchestre، يعطيكم الصحة، شكرا، bravo bravo، ça va؟ Et comment؟ ايه compliqué. برافو جامع. Mis à part دندن تعرف. Le choix زدلدلتها. سلسلتها تاع الصحة. Le choix تاع la chanson اللي واعر، ماشي زعما. صح. C'est un chanteur وقال لك واعرة. اكيد تخمم، اكيد تخمم على روحها على بالك. Bon allez انتيا. Est-ce que joker، est-ce que تقدر تقولي d'abord ما هي الغنى ومن بعد نخير؟ اه bien sûr. قلت له joker وال joker تديه انت. حنا قبل. نقول لك dans quel style. اه قولي dans quel style و اي روح دور بها يا شيباني دور بيها. اه يا معليش chanson anglaise، نشوفك انا تغني بيونسي بدور بها يا شيباني. والله. هذه عايدة، هذه عايدة. OK تغني، OK ouais. Allez OK عايدة هاي. والله je suis une ouf. نديرو أسا عايدة حاجة en anglais مليحة. أسا ندير قراءة صامتة دقيقة فيها. اسمع مبارك، خمم تلفوني وانت خمم. On va essayer. ندير واحد نعاوني. هاي دايرة قراءة صامته يا جماعة. OK. نعاودوها. راح نسيي Céline Dion pour que tu m'aimes encore. هيا راح. هاي. واعرة واعرة. J'ai fait premier couplet. Mais bon, دارت premier couplet، دارت premier couplet. Bravo, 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 merci. رياض نوريك كيفاش كانت تغني عايدة. Bon, Céline Dion quand même, ça va. Ça va, j'ai fait deux Ça va. phrases. Allez. هيا روح. The عايدة moment. سهيلة. غنيتي خير من جا. The moment. C'était facile, Chabi. لا تعرفي بابيون؟ J'ai. بابيلون. زينة. كحلة العيون. لا لا، مانيش حفظتها. ماشي حتغنيها، ما كنا تحفظيها. C'est un exercice. ما كاينش حتغنيها. صح. C'est pas la peine تكوني حفظتها. ولا جوكر نعيطوا لجميل. مليحة مليحة. نعيطوا لجميل. كيما قلت لك. نسنا هو عطاني ايدي. هيا نخلوها نسيروها. Normalement يغنيها جميل على كل حال، انا حبيت نتشالنجها. Sinon, اه. معليش معليش. شوف. هذا هو الجوكر. Coach coach joker. هيا روح duo. Tonalité، كيما ديو هيا. هيا عاونها جا. طريق الليسي ويا دلالي. طريق الليسي وعقبة وكي عياتني. إيه، زيدي واحدة، زيدي شوف بابا. طريق الليسي ويا دلالي، طريق الليسي وعقبة وكي عياتني. ومانيش منكم يا دلالي، ومانيش منكم درتو فيا رايكم. إيه، وطريق الليسي ويا دلالي. زيدي. طريق الليسي وعقبة وكي عياتني. S'il vous plaît. Merci سهيلة. Bon جمهور شكون؟ شكرا. سهيلة ولا جام؟ شكون اللي غنى خير؟ سهيلة؟ Bravo. Merci. Merci beaucoup. عاوني. Merci merci. C'était جام. plus difficile, Anna Mla. معليش، allez la dernière. بارك. انكاروش. فنجاروس. انكاروش. بارك يغني مليح الميكرو. Bon عايدة، tu viens lui donner un coup de main. اروحي تعاونية، اروحي عاونيه. Voilà, normalement les orchestres. خلاص عاونك جام. يعاونوها. انا نهضر في الميكرو. شكون اللي ما عندوش واحد؟ والله قاعدين الميكرو تاعي نسيت روحي. Bon غنية كنتي تقولي تاع les Jaristes. ها؟ كنتي تقولي. دوك نعطوك la mélodie، دوك نعطوك la واش mélodie. لازم تغني؟ قولي vas-y، واش كنت حاب تغني déjà؟ Je sais pas واش من style، واش la chanson. كنتي تقولي راي راي. راي شوية راي. ما يعرفهاش صافي. معليش، معليش. Difficile, لا لا. معليش معليش. راه la mélodie يعني. فيها سؤال. الله يبارك الله يبارك. انت حطها. لا غني ما تصلح شيء. انا solide. ال tempo. او يدخل في ال rythme. روحك قيمة تجيني روحنا كذا قيمة، رحت لينا مان وسدو غارة، رحت لينا مان. عايدة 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 عايدة. كذا قيمة Thank you. Thank you. اه bravo. Bravo bravo, merci beaucoup. شكرا، استنيفو، شكرا، يعطيكم الصحة. Bon جمهور، انتم اللي رايحين تخيروا شكون يربح parce que صعيبة. انا بالنسبة لي اصبر اصبر. يا اصبر. شوف شوف. شوف شوف حبابي. Est-ce que الفريق تاع وري وري بابا بابا. جام وسهيله. خلصوكم. لا عطونا تصفيقه الا كان هو يربح. انا جام. انا كيف كيف، انا كيف. كيف كيف. لا صفقوا مليح ومن بعد صفق. لا لا، voilà voilà. اصبروا، عطونا تصفيقه على عايدة ومبارك مناد. Donc الفريق اللي ربح اليوم عشية c'est مبارك مناد وعايده والمو. Fair play, fair play. Mais non, يعطيكم الصحة، شكرا en tous les cas. Merci. شكرا، انا فوتوا اوقات يعني شغل inédites في التلفزيون، لاول مرة نشوفوها ونعيشوها معكم هكذايا على قناتكم. جمهورنا، ما تروحوش، على بالي بلاكم تقولوا جام راه هنا، وقتاش راح يغني وكيفاش إيه oui. غنات عايده، جام ما غناش. باسي راح يغني بعد الفاصل.